السلام عليكم. اذا في هذا الفيديو غادي نشوفوا لو ديسان دونسومبل، نهضروا شويه على لو ديسان دونسومبل، شنو كنعنيو بالديسان دونسومبل، مناش كيتكون لينا هاد الديسان دونسومبل. دونك نبداو ناخذوا واحد ليكزامبل. دونك واحد السيستيم تكنيك، يعني ناخذوا واحد السيستيم اللي كيتسمى كلي دو بومبيي ولا دو بلومبيي، كلي ديال البلومبي بحال شكل ايطو. دونك mise en situation. Donc قالك cette clé يعني هاد الساروت permet à un plombier de serrer ou bien desserrer un micro كيمكنو باش يزير ولا يعني يرخف واحد ليكرو، يعني serrer ou bien desserrer واحد ليكرو. Donc pour régler la clé on tourne le manche 6. من بعد غنشوفو هاد لو manche يعني هو هذا، كندورو فيه واحد mouvement de rotation dans un sens qui provoque l'écartement des morts 1 et 3. يعني هادوك les morts les deux morts qui يتجبدوا. La rotation du manche en sens inverse permet de serrer les morts sur l'écrou que l'on veut serrer. يعني على حساب le sens de rotation نقدر نزيرو قلنا ونقدر نرخفو، يعني serrer et desserrer. Donc cette clé est représentée ci-contre par son dessin d'ensemble en 3 vues. On va voir le dessin d'ensemble ديالو. Donc vue de face, en coupe, vue de gauche et par sa nomenclature. Donc je fais la page suivante. Donc هنا قال لك le travail demandé indique le numéro des pièces sur l'éclaté ci-dessous. هاد الفي كتسمى في éclaté. شنو كنعنيو في éclaté؟ يعني لي بياس كيكونوا بحال نقولوا مقسمين، كل بياسه بوحدها. هنا خصني نعطي مثلا الارقام ديال كل بياسه في الفي éclaté. هادي كتسمى قلنا في éclaté، يعني لي بياس كيكونوا مشتين ولا مفرقين. Deuxième question قال لك colorer sur le dessin d'ensemble les pièces suivantes. غتلون مثلا الموغ بلون مغاير، القيد نيميرو 2 بلون، والفيس بلون اخر. مفهوم؟ دونك هذا هو الفي éclaté. Donc figure V éclatée de la clé de pompier. دونك هنا غنشوفو السيستيم ديالنا. دونك السيستيم هو هذا اللي عندنا هنا. دونك بحال شكل ان نيطو. نشوفو مناش كيتكون. دونك ضروري خص يكون عندي واحد الكارتوش هنا، كارتوش فيه هاد لي زانفورماسيون كلهم. دونك كنلقى اول حاجه بعداك السميه ديال هاد الديسان دونسومبل ديال هاد الميكانيزم، يعني كلي دو بلومبيي. في الكارتوش كنلقى تانية من اشيل خدام به، بحال انا خدام بليشيل 1 sur 2. دونك 1 sur 2 يعني كيصغر ليا، وكان عندي مثلا 1 على 1 كيتسمى كيصغر ما كيكبر. 1 sur 2 يعني كنقسم على جوج، لي فالور كيتقسموا على جوج. 2 sur 1 كيكبر، كيضرب في جوج مثلا. فورما ديال لاباج 1 sur 4. وهنا زعما راه السيمبول اوروبيان، يعني كنشوف في اليسار وكنبروجيتي في اليمين. هنا تاني عندي هاد الطابلو اللي كيكون فيه هذا، ضروري خص يكون عندي، اللي كان عندي شي ديسان دونسومبل خص يكون عندي هاد الطابلو. دونك فيه هاد لا كولون يعني الغوبير، يعني الرقم ديال كل بياسه، 1 2 اكسيتيرا. بحال هنا عندي 7 ديال لي بياس. هنا عندي هادوك لي بياس شحال معودين من مره. بحال هنا الكيد نلقى مثلا الكيد معود 2 مرات، راه هنا درت 2، وهاد لي بياس كلهم معودين غير مره كندير 1. هنا ديزينياسيون يعني كنعطي السميه ديال كل بياسه، كل بياسه غنعطي السميه ديالها. مفهوم؟ وهنا لا ماتيير، يعني مناش مصايبه ليا هاد لا بياس، اش من ماده، بحال هنا مصايبين من لاسيي. وانا كانت عندي شي اوبسيرفاسيون بحال هنا، راه قال لك هذا يعني مور كيد، يعني بحال مور فيكس، يعني قال لك هاد المور راه اونكاستري مع الكيد، اونكاستري مع هذا. مفهوم؟ دونك وهنا كنحاولوا مثلا نفهموا هاد الميكانيزم كيفاش خدام. قلنا فاش كندير الغوطاسيون، هاد الغوطاسيون ديال هاد المونش 6 اش كيطرا، هاد لا بيس، يعني لا بيس 3. دونك فاش كندور قلنا هاد المونش 6 لا بيس 3 il va
avoir un mouvement de translation. هنا عندي هاد الواحد والجوج كيبقاو فيكس والثلاثة كتبقى عندها واحد الموفمون دو ترانسلاسيون. هذا هو السيستم، يعني ولا بدلت الاتجاه دورت هذه في اتجاه آخر غادي ترجع، يعني على حساب لو سونس دو روتاسيون ديال بياسة 6. مفهوم؟ وهنا كيفاش حدرت هاد القضية بواسطة حيت عندي هنا واحد الفيس فيه الفيلطاج، يعني خدام بالسيستم فيسيكرو. مفهوم؟ هنايا الفيلطاج كاين هنا فيلطاج غوش، وهنا يعني عندي فيلطاج غوش وهنا عندي فيلطاج دغوا. فيلطاج غوش فاش كندور يعني هذا غادي تمشي في هذا الاتجاه والاخر غادي يعني كيمشيو معاكسين، يعني هنا بحال عندي فيلطاج لو سونس مختلف، هنا قالك ام 16 ا غوش هنا ام 16 ا دغوات. يعني كنعرفوا حنا السيستم ديال الفيلطاج فيسيكرو كيحول ليا موفمون دو روتاسيون موفمون دو ترانسلاسيون. هذا هو الدور ديال الفيلطاج. يعني انا فاش غندور انا هاد الفيلطاج 3 غادي يمشي في اتجاه، هنا غادي يمشي هنا، والان غيمشي معاكس معاه. مفهوم؟ يعني غادي يمشيو دو سونس انفير الجوج مع الثلاثة. مفهوم؟ دونك هنا كنشوفو مثلا الان هو المور غيد، يعني المور لاصق مع الغيد، جوج الغيد، ثلاثة مور موبيل، هاد ثلاثة سميتو مور موبيل، 4 فيس دو مانوفر، يعني قلنا السيستم ديال الفيلطاج واحد الفيس دو مانوفر، 5 غونديل دو بروتيكسيون، دار خصني ندير واحد الغونديل ما بين 6 وما بين 4، 6 المونش و7 إيكرو، كنزير بالإيكرو. Donc, je fais la lecture d'un dessin d'ensemble. Le dessin d'ensemble est une représentation qui regroupe toutes les pièces d'un mécanisme. يعني الديسان d'ensemble قالك واحد الريبريزونطاسيون اللي كتجمع ليا كاع les pièces d'un mécanisme. Il représente la disposition relative يعني كيمثل ليا la disposition relative et la forme des pièces يعني كيفاش محطوطين ليا les pièces et permet de comprendre le fonctionnement. يعني كنقدر من خلال الديسان دونسومبل نفهم الفونكسيونمون ديال السيستم كيفاش داير. Donc, règle de représentation d'un dessin d'ensemble. Donc, le dessin d'ensemble est représenté en une ou bien plusieurs vues sur les détails avec des détails éventuels. Donc, كنديرو مثلا على حساب نقدر نمثل في دو فاز في دو غوش في اون كوب وندير لي ديتاي sur un document de format نقدر نمثلو في A4 ولا A1 ولا A4 A3 etc. Ce document comporte aussi un cartouche qui confie un cartouche, qui confie une nomenclature. La signification du rôle du cartouche et nomenclature a été décrite dans le chapitre 1. On a هضرنا الدور قلنا ديال la nomenclature وديال الكارتوش في la partie ديال الديسان. Donc lecture du dessin d'ensemble de la clé de plombier. Fonctionnement. Donc هنا نهضروا مثلا على الفونكسيونمون كيفاش كيخدم، راه ديجا شرحناه. قال لك la rotation dans un sens ou de l'autre de la manche 4 fixe sur la vis de manœuvre 3 par l'écrou 7 entraîne les membres 1, 2 en translation pour les rapprocher ou les éloigner par l'intermédiaire du guide 5. هادشي اللي هضرنا عليه. فاش كندور انا المونش اش كيوقع؟ الفيس غادي يدور ليا. فاش غادي يدور ليا الفيس دونك اش غادي يدير؟ لي مون غادي يتحركوا، غيوقع ليهم واحد الموفمون دو ترانسلاسيون اللي سوا غادي فون سو رابروشي غادي يقربوا ولا غادي يتباعدوا بواسطه هذاك الكيد. دونك هذاك الكيد هو اللي كيمكن ليا الموفمون دو ترانسلاسيون. شوف واحد ليتيد هنا كيكونوا بعض لي كيسيون خصني نجاوب عليهم. étude technologique. Donc remplissons le tableau suivant en se référant du dessin d'ensemble et sa nomenclature. السؤال الأول قالك pourquoi قالك المونش
ايتيل اون بوا. علاش المونش صايبناها من البوا؟ دونك باش تكون اول حاجه قالك خص تكون ليجي خفيفه، تكون ايزولونت عازله. السؤال الثاني قالك بوركوا اتون utiliser دو guides. علاش خدمنا بدو guides ما خدمناش بguide واحد؟ pour assurer la translation، باش ناسيوريو الترانسلاسيون ديال الموغ 1 بارابور ا 2، يعني تكون عندي واحد الترانسلاسيون ديال الواحد بارابور للجوج. مفهوم؟ justifier la forme cylindrique du manche. علاش هذيك المونش درت لها واحد الشكل اسطواني؟ قالك باش نسهل المانوفر، باش نسهل العمليه ديال يعني الدوران. كيل لو رول دو لي كروسيت؟ شنو هو الدور ديال لي كروسيت؟ باش ياسومبلي لي بيس 4. هو الدور ديال غالبا ديال لي كرو هو لاسومبلاج، اسومبلي 4 و 6 و 3. Donner l'utilité du filetage à gauche et du filetage à droite sur la pièce 3. علاش درت filetage gauche وعلاش درت filetage droit؟ دونك هو اللي هضرنا عليه. pour obtenir le déplacement opposé، باش تحصل على واحد déplacement معكس du mort 1 et 2 sur la vis 3. باش تحصل على واحد ديبلاسمون معكس، يعني واحدة غادة في هذا الاتجاه والأخرى غادة في اتجاه آخر. هذا هو الدور ديال الفيلتاج غوش فيلتاج دروات. دونك هنا كيكونوا بعض المرات دي زيكزارسيس دابليكاسيون بحال هاد الشكل. هنا مثلا بدلنا السيستم، عطينا واحد لي طو دو بريكولاج. Donc avec les taux de bricolage représentés par son dessin d'ensemble permet d'immobiliser des petites pièces. Immobiliser des petites pièces entre ces deux morts. Cet étau peut se fixer temporairement sur le bord d'une table. On peut fixer sur le bord de la table de travail à l'aide de vis 11. Donc le travail demandé au EDA. Donc sur le dessin d'ensemble, colorier les parties visibles. غتكولوري مثلا المور فيكس بالخضر، فيز دو مانوفر بالروج، لي بلاكيت بالصفر. دونك pour suivre le coloriage sur la nomenclature en utilisant les couleurs précédentes، يعني كل بياس تلونها. compléter sur la nomenclature la désignation، تعطينا la désignation ديال 1 و 5 و 11. donner la fonction du vis 4، الدور ديال الفيس 4 شنو هو، ou la fonction ديال les embouts 9. وقال لك représenter la vis de manœuvre 1 à l'échelle 1-1 par le vu nécessaire à sa définition. وغتمثل ليا الفيس 1-1 بليشيل 1-1. دونك هذا هو الديسان اللي عندنا لتحت، ها هو هذا هو الديسان. وغنحاولو نجاوبو على هاد لي كيسيون. دونك انا مخلي لينا مثلا هاد لي فيد خصني نعمرهم. البياسه 1 1 شناهي، البياسه 1 شناهي، البياسه 5 والبياسه 11.